في هذا الفيديو رايحين تشوفوا أساسيات حقيبة أول يوم مدرسة مع تحضيراتي للغد. درك جينا لل salle de bain باش نعتنيو بالبشره تاعنا. درك قبل ما نديرو اي حاجة لازم نتاكدوا من نظافة البشرة تاعنا. donc انا موالفه نستعمل هذا gel nettoyant تاع فينيس، مليح وخرج على البشرة تاعي، ننصحكم تجربوه. guys، بعد ما غسلت وجهي مليح ونظفته ب gel nettoyant، رايحة نستعمل هذا المقشر نتاع القهوة من بيولينا، مليح وتاني يخرج على البشرة تاعي. اللي ما عندهاش تقدر تصنعه هذا المقشر غير في البيت، بصح من الاحسن تشرو هذا تاع برا خير. واللي عندها les cernes كما انا ولا الهالات السوداء تقدر دير هذا الماسك، لانه انا جربته وننصحكم تجربوه لانه مليح. والحاجة التالية اللي رايحين نديروها باش البشرة تقعد تاعنا مرطبه اللي هو الماء ورد. هذا ماء ورد كي رايحين ديروه من بيولينا رايحين تحسوا بواحد الانتعاش ماشي طبيعي، ننصحكم تجربوه نتوما تاني. وهذه هي العناية بالبشرة تاعي. بالنسبة للدوش رايحة ندير shampoing après-shampoing تاع فيولا، مليح وخرج على شعري يرجعه لكم حرير. ورايحة ندير هذا الماسك نتاع غراسياز مليح تاني ويخلي شعرك يلمع. واكيد رايحة نزيد ندير gel douche عفوا، هذا تاع ريحة الورد عجبني. واكيد بعد ما نخرج من الدوش رايحة نزيد نلبس بيجامه تاعي، هذه هي. ندير تاني هذا ال brume تاع ايفوريا تاع la vanille، انا سيته وعجبني وليت نستعمله دايما. وتاني رايحة نزيد هاد ال pommade تاع اليدين مور الدوش باش ترطب لي يديا. So guys، دوك رايحين نوجدو حقيبة أول يوم مدرسة. هذه هي الحقيبة اللي راح نديها معايا غدوة إن شاء الله، جاية cute وفيها بزاف جيوب. هذه هي الحاجة اللي عجبتني واخترتها لأنه فيها بزاف جيوب باش نحط فيها مصوالحي. اول حاجة اللي راح نديها معايا هذا ال notebook ولا الكراس الصغير باش نكتب فيه قائمة الادوات المدرسية واستعمال الزمن اللي رايحين يمدوه لنا الاساتذة. ورايحه نزيد ندي معايا واحد papier mouchoir ولا خاطرش الطوابل يكونوا مغبرين باش نمسح. واكيد رايحة نزيد ندي معايا ستيلو باش نكتب. بالنسبة للبنات اللي ماشي دايرين حجاب دو معاكم لاستيك تسحقوه، واللي دايرين حجاب ادو معاكم épingle ومساسيك en cas où، واكيد المفتاح تاع الدار. وحاجه المهمة، الحاجة المهمة اللي راح ندوها معنا اللي هي دفتر المراسله باش ندخلو. ودرك رايحة نحط كامل الادوات والصوالح اللي وريتهم لكم داخل هاد الحقيبة. وهذا هما أساسيات نتاع حقيبة أول يوم مدرسة. وما ننساوش أكيد اللبسة تاع غدوة إن شاء الله. كيما أنا راكم تشوفوا شريت شوميز مخططة بال blanc وال jaune عجبتني، وزدت مع هذا ال crop top في ال blanc للزوج في بولو، وزدت مع هذا السروال الجين اللي راكم تشوفوا فيه، وتاني خمار لأنه رايحة نتحجب، وأكيد الحزامة. وأهم حاجة ما ننسوش ال réglo réveil تاع غدوة إن شاء الله. وهذا هو الفيديو نتاع اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. خلوا لي j'aime وتعليق.